الزوراء شيء مختلف، وفعلا يعني اللي يلعب بالزوراء يحس نفسه سعيد، يحس نفسه انه لاعب كرة قدم. انا كنت مشجع للزوراء. مشجع للزوراء. لحد الان انا مشجع الزوراء. اي مباراة كنت للزوراء اروح احضرها وهوس، وهاي يعني حال حال الجمهور هو. حلمي من انا وصغير انه انا العب للزوراء، حلمي من انا وصغير لانه انا اشجع الزوراء. جمهور الزوراء، اهدي له الزعيم. الزعيم. الزعيم، اهدي له كل روحي. جمهور الزوراء يستطيع العظام وهي رميم، هسه اذا ميت لبس dress ابيض يلعب بالزوراء. اكيد انا احبهم واعشق جمهور الزوراء. لو قررت بيوم من الايام انه انت تلعب بالدوري العراقي، بينك وبين نفسك باي فريق تفكر؟ الزوراء. منو النادي اللي تشجعه بالدوري العراقي؟ اني الزوراء. انا احسب خسارة.